Bonjour الدراري، j'espère تكونوا بخير كاملين، الصحة والخدمة القراية وداكشي اللي كديرو يكون كلشي بخير، الوليدات الوالدين ان شاء الله تكون الامور كلشي عندكم سلامات. OK، غادي نهضروا شوية على هاد ال plan ديال هاد الهاتر هذا الجزائري ولا هاد الخاتر هذا الجزائري، حيت vraiment الدراري بدا كيزيد فيه بيني وبينكم. شتي كيفاش السيد واخد راحته بزاف على المغرب، طالق رجليه، فهمتي؟ ما بقينا عارفين شكون اللي غادي يجمع لينا هاد البساله هادي اللي تيدير هاد خونا هذا. OK، لحقاش vraiment واخد راحته. انت شفت في هادي شنو تيقول؟ قال لك، تيقول لهم تعلموا الجزائريين كيف تردوا المخزن المغربي ترودوا. انا قاعد ضرب فيها الشاي بالنعناع، نشر واحد كامل المغرب بالاعلام، القنوات والتلفزيونية وكذا وكذا. المهم قصد باللي راه هو زعما كيحط غير منشور واحد تيخلينا كاملين كنتقلاو بالقنوات ديالنا الاعلامية وبالصفحات والدراري اللي كيديروا يوتيوب وكلشي وكذا، فهمتي؟ donc دابا هذا واش هادشي بصح ولا شنو هو هادشي؟ واش هادشي بصح ولا تيضحك الدراري؟ لحقاش علاش؟ حيت vraiment دابا راه نقدروا نقولوا في هاد ال post هذا راه عنده الحق، نقدروا نقولوا il a raison. علاش الدراري؟ لحقاش ملي t'engages معاه امين رغيف راه vraiment ولينا بحال قلتي امين رد القضية officielle، فهمتي؟ ردها vraiment بحال راه حنا engagés معاه ولا بحال راه زعما بين ما راه ما كناش حاسين به كاع حتى النهار اللي جا امين بدا تيهضر عليه وهكا وهذا، هما ما كناش عارفين كاع واش كاين شي هاتر ولا شي خاطر ولا اش كيدير ولا. donc امين هو اللي خصو يفك لينا هادشي باش نكونوا واضحين الدراري، راه هو اللي عطاه هاد ال privilège باش نوليو عارفينو كتار وباش يولي يزيد فيه حتى هو ويولي تينشر كيما بغا. بحال هذاك الكرا هذا راه عسكري حقرا على هاد السيد هذا مسكين، والله الا حسن عوانو هاد ال militaire هذا مسكين، ما عرفت واش خازني ولا militaire ولا. المهم ما عرفت كي دار مسكين، داز ليه التليفون عاد تيبعث اصاحبي راه انت راه حاق غير على هذا، غير على هذا مسكين. كل مرة مخرج ليه تصويره في شكل السيد كيكون خدام بالتليفون ديالو، فهمتو؟ تي كيصدق هذا داير ليه capture d'écran التليفون ولا كدير ليه كيصورو من الكاميرا ديالو، هذا ما عايقش. donc حكر لنا على هذا السيد هذا. هانتوما غير هو فين ما جاب شي تصويره ديال شي لعبه بحال هكا وقالك تيسميها المخابرات. دخلنا عليكم بالله هادو هو المخابرات. هاد الكراطن هكا مستفين هنايا الفوق زعما من نيتك هادو هما المخابرات المغربية؟ يا راك ما شتي والو اخي، راك مازال ما عارف والو. OK، غير هو اللي كان هو انه تيبان ان هاد السيد هذا خص شي واحد اللي غادي يجمعو، فهمتي؟ خص شي واحد اللي يجمع لينا هاد المسألة هادي، لحقاش امين راغب apparemment كيبان لي بحال ما يقدر يدير والو، بحال ne peut rien faire هاد. علاش؟ حيت دابا هو هانتوما فرحان، والله بعدا وقيلا ما عمري ما شفت امين راغب فرحان فحال هكذا، اللي لقى هاد ال plan ديال هاد الجزائري باش يبقاو لاعبين هو وياه التنس هكا ولا البينغ بونغ، هذا يضرب ليه، هذا يرد عليه، هذا يضرب ليه. ولكن راه engagé انا امين معاه، لحقاش كاع اللي كيعرفوا امين ولاو عارفين هذا، ولاو مطلعين ليه ال reach ولا طالع ليه الشان دابا هاد بوجعران ديال والو، فهمتوا؟ donc هو اللي خصو يفكها، وكما قلت لكم تيبان هو apparemment بحال ما عنده ما يدير، لحقاش هنايا دابا باش راه فرحان وكيفتخر حيت قال لك راه حيد ليه الصفحة ديال الفيسبوك، بغى يهكي ليه الصفحة ودار كان بغى يهكي الصفحة الامين راغب. OK، صيفط ليه واحد شي bot باش غادي شي فيروس ولا شي لعبه، ما عرفتش داكشي ديالهم، باش غادي يدي ليه la page الامين راغب، باش امين راغب غادي يطلع ليه واحد ال message ديال عاود كتب ال mot de passe ديالك، عاود دخل ال mot de passe. الى دخل ال mot de passe مشى، راه تكونوا عارفين راه كاين هاد البلانات هادو كثار. donc امين ما غاديش يمشي عليه خلاص هاد ال plan هذا. وكما قلت لكم هو فرحان. علاش فرحان؟ حيت ضرب ليه ال page الجزائري كما تيقول امين، هو غير قال، حنا ما شفناش، هو قال ضرب ليه ال page. هاد السيد هذا راه هي ال page باقا عنده، et puis تيرد حتى على امين، قالك بلي راه ما دار ليه والو، خرج فيديو تيبين la page ديالو. شو تيورينا البنان زعما تيطنز علينا. واه شنقريحه عندكم البنان، هنا في المغرب عندنا البنان، هنا في المغرب عندنا البنان. شوفوا شوفوا يا كراغيله، شوفوا. الله يحفظ طبون سيدي، وعاش الملك وعاش المغرب. واه الجزائري يا كرغولي، عندكم البنان؟ واه شنقريحه. فهمتي؟ دابا هو مطلعها مع راسو عايش الحياة، ولكن راه vraiment راه دبر على الريش، وامين ساهم معاه تا هو، فهمتو؟ هو رد على امين ملي ما دايرش الصوت في هذا الفيديو هذا، تيوري ال page زعما بلي هي ال page ما بيها والو. هو صراحة هنا ورا هاد التصويرة هادي la même، ولكن ما بينش بلي راه السمية ديال ال page هي هاد اسماعيل مان 45. كانتش كتبان لكم كاع، هذا ما كان كيدير والو اصلا. هذا هنايا كان تيوري بلي راه ما تضرباتش ليه ال page، وكما قلت لكم راه ورا غير التصويره، نفس التصويره، ما وراش بلي راه السمية بلي راه هي هادي اسماعيل مان كذا كذا. فهمتوا الدراري؟ والفيديو اللي قبل راه ما شفتوش هو هذا، كان تيوري البنان. الله يحفظ طبون سيدي، وعاش الملك وعاش المغرب. واه الجزائري بحال شي قرد فرحان بالبنان صافي. فهمتوا الدراري؟ donc انا ما فهمتش كيفاش هاد السيد il a tellement de courage باش كيخرج بشي حوايج بحال هادو. ماشي هادي هي تخربيقة هادي، قالك هادي راه كاينة في شي ثكنة، ما يمكنش ثكنة هادي بعدا، حيت ها انت مكتوب هنا الاستقامة والوقوف أثناء الحراسة وارتداء زي لائق. ما كاينش شي حاجة سميتها زي لائق في الثكنات، كاين زي موحد، كاين اللبسة ديال العسكر ولا ديال ال militaire ولا هذا، ما سميتهاش زي لائق، سميتها tenue correcte ولا شي حاجة بحال هكا، tenue de combat ولا شي لعبة، تلقى عندهم شي سمية ماشي سميتها زي لائق. puis هاد ال courage هذا منين جيب هاد ال courage هذا الدراري؟ السيد كيحط التصويرة ديال الملك ديال الأردن وكيكتب عليه هادشي: ما رأيك لو أنشر لك ملفات حساسة لا تعلمها إلا أنت من داخل جهاز المخابرات؟ ترى السيد متيق راسو أخي، عايش اللقطة ديال بصح. لا تقلق، قال لي راه كلشي زعما عندهم ثغرات كاع الدول العربية، كاع الدول العالم كاع، انت نقولو سيدي بغينا نهضرو بالمنطق ديالك، OK. وقال ليه ادفع مثل الإمارات للحماية الشاملة، زعما تخلصني إلا بغيتي هذا. ترى هذا ماشي غير هاتر، هذا راه خاطر هذا. دابا تخيل معايا زعما ما خافش من حتى حاجة، زعما بحال هكا يدخل يبقى يهدد في دولة على كدا، والرأي الملك ديالها والتصويرة ديالو ولا راه عندي ودفعوا إلا بغيتو، زعما راه ماشي هي تيهضر من نيتو، ماشي راه عاود دار فيديو. عرفت فين هو؟ راه كاين عنده فيديو تيقول ليه الملك ديال الأردن about فراغ click real. الخوت صيفطوا لي شوية les commentaires. سير وهنايا قال لكم طلع هاد المغربية هادي، المانيا. طلع هاد المغربية هادي وبدات كتزوقو في الاخر، حيت قال ليها النمرة ديالها شحال وهادي، قال له واش نقول لك l'adresse فين، وبدات كتزوق، قلت ليه لا راه عندي وليدات، عندك تفضح داكشي يصدقوا الناس جايين عندي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية إلى الشعب الأردني الشقيق. كما تعلمون، هانتوما هذا هو اللي قالك تيهضر فيهم دابا على هادشي ديال راه غادي تدوروا معايا ولا غادي نهاكيكم. أن جهاز المخابرات مهمته الأساسية هو حماية الوطن، ولكي يكون جهاز قوي يجب أن يكون لديه حماية قصوى لشبكاتهم والسيرفرات وكل شيء. إلا أنه العديد من أجهزة الاستخبارات العربية لديها ثغرات هائلة في أنظمتها، مثل الجيش الأردني والمخابرات الأردنية. شي واحد يشرح لينا الدراري، OK، شي واحد اللي فاهم شنو واقع يقول لنا شنو هو دابا هادشي، شي واش بصح ولا شنو التخربيق هذا. وخاصة شي واحد اللي يجمع زعما هذا، يعني يجمع علينا هذا الموضوع هذا، حيت امين راه فرحان وراه باغي يقصر مع رمضان وباغي يطول في هادشي. كما سبق وقلت لكم بان امين apparemment ما عنده ما يدير. علاش؟ حيت كيلعب امين بداكشي اللي رسمي، كيدير شي حاجة ماشي هي، كيديرش vraiment du hacking، كيدير شي هاكر ولا شي حركات ديال ال hack. OK، شنو دار امين باش ضرب ليه الصفحة ديالو لهاد الجزائري كما قال؟ غتلقاه كيمشي تيكتب تيقول ليه الفيسبوك، الادارة الفيسبوك، ودي هاد السيد راه كيسخر منا وتيخدم التصاور ديال الناس اللي فهمتي، ديال الناس ديال. الدولة ديالنا ولا شي لعبه بحال هكا، وتيضرب في الدولة ديالنا ولا بحال هكا، باش غادي يدير contenu. وهادشي اللي غادي يقدر يدير، هادشي اللي دار امين راغب. donc la rédaction كيمشي تيبدا يكتب دير مارك زوكربيرغ، there is a man called اسماعيل كدا هادي، فهمتي؟ وفي الاخر كيديروا ليه، يقدروا يعطيوه شي restriction. المهم تيدخل ليه من دوك القوانين ديال الفيسبوك، زعما راه تينشر ال hate ولا راه كينشر شي violent، محتوى عنيف ولا شي حاجة بحال هكا، باش يضرب ليه ال page. donc كيمشي معاه رسمي، ماشي زعما ماشي كيدير شي hacking ولا شي حاجه. شي باش قلت لكم راه هاد امين دابا engagé نا في الموضوع وغادي يمشي ويخلينا بحال هكا، فهمتي؟ وغادي ما غاديش يفكها، خص شي واحد اللي يجمع لينا هادشي الدراري، فهمتوني كيفاش؟ كما قال لي هذاك اليس فيكم رجل رشيد. المهم ماشي بالضرورة رشيد، بغينا رشيد، حميد، خالد، فريد، اللي كان غير يفك لينا هاد ال plan هذا، يحيد هاد خونا هذا التقشير هادي اللي لابس في وجهه، ولا المهم يسد ليه دوك les pages اللي بداها، يوريها vraiment شكون هو الهاكر ديال بصح، ولا شكون هو تهاكي، ولا دير راسك هاكر وتبقى بحال هكا طالق رجليك بحال هكا، دير التصاور اللي بغيتي ديال عباد الله.